قال لي yes I speak English. قال لي you speak English؟ No. قال لي you live Paris, you speak French؟ No. قال لي your name is Abdelkader, you speak Arabic؟ قلت له no. هذاك اللي معايا قال لي عبد القادر، قال لك تهضر العربية، انت تهضر العربية، تهضر الجزائرية. كيف كيف؟ قلت له غادي نعطي لك deux phrases. قال لي واه. قلت له قاريت l'auto عند التروطوار تاع l'hôpital ودخلت l'urgence ندير les analyses على الليرة. فين العربية؟ ملي نعقد روحي وانا نعيط نقول ارواح، انا jamais عيطوا على قلت تعالى ارواح ارواح، ما كاينه كاع في العربية، انا نهضر الجزائرية والله. ايوا مشيت عند هذاك كريس، قلت له هذاك اللي معايا، قلت له تهضر l'anglais مليح؟ قال لي واه. قلت له traduis، قلت له قول له باللي فرنسا معمره بالعرب. قلت له هذه المعلومة يديرها في راسو هي الاولى. قلت له وقول له باللي دوك sûr et certain 99% يجي عربي مع مرتو يتفرج spectacle ديالك وتبدا تهبل وتبدا تبان لك وتضحك له على المرأة والعربي حاضر. قلت له غير باش نفهم حبيبي، راني غير نوصك لله في سبيل الله، على خاطرش ماشي ويل سميث ويطلع ويصفق ويرجع يقعد. قلت له العربي ينوض ينوض هي الاولى يوقف. قلت له ويبدا يشوفي بالسب. قلت له يجيبها من جورج كينيدي غير البايدن يسب لك التاريخ. جي جايبه. قلت له في بايدن عاد يطلع لك يعضك مودنك. قلت له الجدارميه والبومبيه كاع تاع فرنسا ينزلوا هنا. قلت له attention. والله اخوتي العربي، العربي شوف في الدبزه، في الدبزه ولا في الغرب. انا دبزت مع واحد، ماشي يعني هو واحد دبز معايا ما عرفوش السيد، هو يسب منا واحد يشد فيه وكذا، وانا واحد هنايا هذا ما نعرفوش وهذا ما يعرف، يعرفني انا بصح ما يعرفش السيد هذا. قال لي راه معاك. قلت له راه يسب فيا، والله ماني عارف علاش انا هذا السيد انا ما نعرفوش، ما درت له والو راه يسب. تا قال لي وخر وخر.